ليدونتيتي روماركابل اللي هو هذا ا موان بي فوا ا موان بي. الا لاحظتوا فهو كيشبه لو تيب نيميرو 1، غير الفرق الوحيد اللي بيناتهم هو لو سيني. الشكل الاول يعني لو تيب الاول من لي زيدونتيتي روماركابل كنا شفنا لو بلس هنا ولو بلس هنا. دابا في لو تيب نيميرو 2 غنشوفوا لو موان هنا ولو موان هنا، يعني الفرق غير في لو سيني. يعني الطريقه ديال الحساب غتكون لا ميم. ا موان بي فوا ا موان بي بطبيعه الحال هي ا موان بي لو تو ا لا بويسونس 2. حاجه كتضرب في راسها هي هذيك الحاجه اس 2. اكس فوا اكس هي اكس اس 2. كما قلنا هاد ليدونتيتي روماركابل عندها قاعده كيفاش كتخدم، ولكن انا غادي نوريكم كيفاش غادي نوصلوا ديك القاعده باش نعرفوا منين جات، ولكن من بعد غنبقاو نخدموا غير بالقاعده. يعني هذا سي ان ديفلوبمون فيه لو فوا، وانا شنو غندير ليه غادي نحولو لانسام، حيت لو ديفلوبمون هو تحويل ديال جداء الى مجموع. انا عندي هنا جداء غنحولو المجموع. يعني باش نحول المجموع غنضرب ا في ا اللي هي ا فوا ا، نقدر نستغنى على هاد لو فون ديال البوان. ا فوا موان بي اللي هي كنحطو هاد لو موان حيت اي في لو ديفلوبمون اي عدد كنديو بالاشاره ديالو موان ا فوا بي، هاد لو موان ديال بي. دابا سالينا مع ا غندوزو دابا بي موان بي فوا ا موان بي فوا ا، وندوزو عاوتاني نضربو موان بي فوا موان بي فوا، حيت عندنا لو موان واحد اخر. لو موان ديال بي ها هو، ولو موان ديال بي الثانيه ها هي. وباش نفرقوا ما بين لو فوا وما بين داك لو موان كنديرو اونتر بارونتيز. ودابا كنحسبوا هادشي ا فوا ا هي ا على بويسونس 2 موان ا بي. هنا اللي شفنا ا بي بي ا بي بي ا نفس الحاجه، غير مقلوبين ليهم البلايص، غنقلبوا ليهم البلايص باش يوليو بحال موان ا بي، يعني موان ا بي موان ا بي. موان بي فوا موان بي، موان في موان بلس بي فوا بي بي على بويسونس 2 égal a à la puissance 2 moins ab moins ab. يعني ab كتعاود جوج ديال المرات. وكيفاش دايرين هادو يمكن لينا نجمعوهم حيت نفس الحاجه، يعني نفس المجهول يمكن لينا نجمعوه. ab مع ab يمكن ليها تحسب، ولكن كيفاش غنديرو غنحسبوها؟ كيفاش دايره ab الاولى سالبه وكيفاش دايره ab الثانيه سالبه؟ عددين لهما نفس الاشاره، عندهم هذه عندها لو موا وهذه عندها لو موا. ملي تيكون عددين لهما نفس الاشاره وانا بغيت نجمعهم شنو كندير؟ كنحتفظ بالاشاره ديالهم بجوج. عددين لهما نفس الاشاره لجمعهما نحتفظ باشارتهما ونجمع. كنحتفظوا بالاشاره ديالهم بجوج وكنجمعوهم. موا موا هي موا ميم سيني. اب مع اب اش غنديروا اليوم؟ غنجمعهم. كنحتفظوا بالاشاره ديالهم هي حطيناها وكنجمعوهم. اب نزيدوا عليها اب هي جوج المرات اب، يعني جوج ديال اب. ملي كنقولوا جوج اب يعني دو فوا ا فوا بي، وهنا بليس بي على بويسونس 2. هنا ما بقى يمكن لينا نجمعوا حتى شي حاجه مع بعضياتها حيت كلها مجهول. وكيفاش داير هذه ا هذه بي وهذه ا بي، يعني ما يمكنش لنا نجمعوا مع بعضياتهم. الغيست كوم سا. دونك هاد لو تيب نيميرو 2 ديال لي زيدونتيتي روماركابل هو هذا ا موان بي على بويسونس 2. اش كتساوي؟ كتساوي ا على بويسونس 2 بلو موان 2 فوا ا فوا بي بلس بي على بويسونس 2. هذيك الطريقه اللي درت لكم انا غير باش نوريكم منين جات هذه، وباللي هذه راها ماشي قاعده جابها شي واحد من راسو، هذيك فقط راها واحد ديفلوبمون من نوع خاص كيكونوا فيه الاعداد اللي كاينين في القوس الاول هما نفس الاعداد اللي كاينين في القوس الثاني. داكشي علاش سميت ايدونتيتي روماركابل. ولكن نتوما ملي غادي تكونوا كتخدموا لي زيكزامبل ديالكم بطبيعه الحال ما غاديش ديروا دوك لي زيتاب كلهم اللي درت انا، غادي ديروا هاد القاعده هذه وتحطوا فيها الاعداد ديالكم وتحسبوا بطريقه سهله. ومع الممارسه غادي تحفظوا هاد القاعده هذه وغادي توليو تطبقوها بطريقه سهله. بطبيعه الحال كيما ديما غنشوفوا دي زيكزامبل باش نفهموا هادشي مزيان. ومن الاحسن انكم دو عاوتاني بوز الفيديو تكتبوا عندكم هاد لي 3 اكزامبل وتخدموهم عندكم وعاد تشوفوا التصحيح اللي غادي ندير انا باش ترسخ لكم مزيان هاد النوع هذا من لي زيدونتيتي روماركابل. نشوفوا ليكزامبل ا. ليكزامبل ا اللي هو x moins 9 le tout à la puissance 2.
بطبيعه الحال كتكتب بحال هذه، يعني سيتي اون ايدونتيتي روماركابل نيميرو 2، يعني تيب نيميرو 2. كيفاش غادي نخدموها؟ ايغال، اول حاجه كيما ديما كنشوفوا فين هي الا عندنا هي اكس والبي عندنا هي 9، يعني غنشدوا هاد القاعده هذه وغنحطوا فيها هاد الاعداد هادو على اساس ايدونتيتي روماركابل. a à la puissance 2 c'est-à-dire x à la puissance 2 moins 2 اللي عندنا في القاعده fois x اللي هو a fois b اللي هي 9 plus b à la puissance 2 اللي هي 9 à la puissance 2. ونبداو نحسبوا هادشي اللي عندنا. x à la puissance 2 هي x à la puissance 2 moins 2 fois x fois 9 هي 2 fois 9 اللي هي 18 و x كتبقى لينا كيما هي plus 9 à la puissance 2 9 à la puissance 2 هي 9 fois 9 9 fois 9 هي 81 يعني 81 وكنحطوها بحال هكا. هاد الشيء هذا ما بقاش يمكن ليه يتحسب. علاش؟ حيت هذا عدد مجهول من الدرجه الثانيه، هذا عدد مجهول من الدرجه الاولى، وهذا عدد معلوم كتبقى بحال هكا. يعني دائما نتوما ملي غتصيبوا ليدونتيتي روماركابل تخرج لكم كتشبه لهادي، كتشبه ليها تقريبا نفس الشكل، فيها 3 ديال الحدود على هذا الشكل هذا. نشوفوا دابا اكزامبل بي ايغال 3 moins x fois 3 moins x. الا شفنا مزيان في هذه ما كتبيناش على هذه الطريقه هذه، وانما كاتبينها مفرقه. يعني سالا حطيت لكم هكا مفرقه في ليكزيرسيس عرفوا بلي راها نفسها، راه هذه لونتيتي روماركابل ماشي شي حاجه اخرى. ايغال شنو 3 moins x لو تو à la puissance 2 راه لو ميم نفسها. شنو كتساوي؟ نشوفوا عاوتاني شكون هي الا وشكون هي البي. راه ماشي دائما الاكس كتكون هي الا، نقدروا نبداو بعدد ومن بعد نديروا اكس، ما عندنا حتى شي مشكل. اهم حاجه هي انها تكون مكتوبه بنفس الطريقه. 3 هي ا و اكس هي بي، يعني ا اس 2 اللي هي 3 اس 2 ناقص 2 فوا ا اللي هي 3 فوا بي اللي هي اكس بلس اكس على بويسونس ايغال 3 à la puissance 2 هي 3 fois 3 اللي هي 9 moins 2 fois 3 fois x اللي هي 6x 2 fois 3 هي 6x plus x à la puissance 2 هي x à la puissance 2 وكتبقى بحال هكا حيت حتى حاجه من هادو يمكن ليهم يتجمعوا مع بعضياتهم. دابا غادي نشوفوا c égale 5x moins 4 à la puissance 2. ايدونتيتي روماركابل حيت مكتوبه بنفس الطريقه. ايغال شكون هي ا؟ هي 5x كامله. وشكون هي بي؟ هي 4. يعني القاعده شنو هي 5x لو تو او كاري. كما قلت لكم دائما ك ا الا كانت عباره على عددين كنديروا لهم بين قوسين وكنديروا على بويسونس 2 باش ديك لا بويسونس تهبط عليهم بجوجهم. موان 2 فوا ا اللي هي 5x فوا بي اللي هي 4 بلس بي او كاري هي 4 تساوي 5x أس 2 هي 5 أس 2 في x أس 2، يعني هاد أس 2 كتهبط على هادي وتهبط على هادي موان 2 فوا 5x فوا 4. نضربوا الاعداد المعلومه ونخليو العدد المجهول بوحديته. 2 في 5 10 10 في 4 40. لا لاحظتوا اهم حاجه عندي هنا هي جدول الضرب x بلس 4 على بويسونس 2 هي 4 فوا 4 اللي هي 16. كملوا الحساب. 5 أس 2 شنو كتساوي 25 x أس 2 ناقص 40 x ديجا حسبناها زائد 16 وكتبقى بحال هكذا. كنتمنى يكون هادشي مفهوم. دابا غادي ندوزو نشوفو لو تيب نيميرو 3 من لي زيدونتيتي روماركابل اللي هو اخر تيب. هاد لو تيب هذا كيتكتب على شكل ا موان بي فوا ا بلس بي. الا لاحظنا مزيان فهو كيجمع ما بين لو تيب نيميرو 1 ولو تيب نيميرو 2. عندنا لو موا وعندنا لو بلس. لو موا ديال لو تيب نيميرو 2 ولو بلس ديال لو تيب نيميرو 1. بطبيعه الحال هادي ممكنش نديرو ليها على بويسونس 2. علاش؟ حيت هما ماشي بحال هاد لي دو صوم ماشي بحال هادي فيها لو موا وهادي فيها لو بلس.
فغادي نشوفوا الطريقه كيفاش غنخدموها باش في الاخر نوصلوا للقاعده اللي نتوما غادي تبقاو تطبقوها في لي زيكزيرسيس. يعني هذا سي ان ديفلوبمون عادي. ا فوا ا، ا فوا بي بلس، عندنا لو بلس حيت ما عندنا هذه موجبه وهذه موجبه. ا فوا بي، ندوزو دابا موان بي، موان بي فوا ا، موان بي فوا بي. بي سالبه وهاد بي موجبه، يعني هذه غتكون سالبه في موجبه. حسبوا دابا هادشي، ا فوا ا هي ا على بويسونس 2 بلس ا بي موان بي ا. شفتوا هادو راه بحال خصنا نقلبوا لهم البلايص باش يوليو يبانوا لينا مزيان. ا فوا بي موان ا فوا بي موان بي فوا بي اللي هي بي على بويسونس 2 égal a à la puissance 2 AB moins AB. AB moins AB, ce sont deux nombres opposés. بحال جوج ناقص جوج، 3 ناقص 3. 3 ناقص 3 شحال كتساوي؟ كتساوي صفر. عدد نقص منه راسو اش غيساوي؟ غيساوي صفر. داكشي علاش دو نومبر اوبوزي الا جمعتيهمش كيعطيوك لو زيرو. يعني ا بي موان ا بي ايكالا زيرو، يعني هادو مشاو، هادو المجموع ديالهم اش كيساوي زيرو. شنو بقى لينا؟ بقى لينا موان بي على بويسونس، يعني هكا كتحسب هاد ليدونتيتي نيميرو 3. يعني دابا لو تيب نيميرو 3 من لي زيدونتيتي ريماركابل اللي هو ا موان بي فوا ا بلس بي كيساوي ا على بويسونس 2 موان بي على بويسونس 2. يعني هذه القاعده باش نتوما غادي تبقاو تخدموا. بطبيعه الحال نشوفوا دي زيكزامبل باش نفهموا مزيان كيفاش كيتخدم هاد لو تيب هذا من لي زيدونتيتي ريماركابل. وضروري ما انكم ديروا بوز الفيديو تخدموا هاد لي زيكزامبل هادو، وعاد من بعد ترجعوا عندي تشوفوني انا كيفاش غادي نخدمهم. نبداو بليكزامبل ا ايغال x moins 6 fois x plus 6. يعني هذه ليدونتيتي ريماركابل نيميرو 3. علاش؟ حيت مكتوبه بحالها a moins b fois a plus b. ماشي بالضروره نبدا بالموا، نقدر ندير x plus 6 fois x moins 6. يعني راه بحال يعني شفتوا فشي اكزرسيس دير لكم x plus 6 fois x moins 6 راه لو ميم، حيت الضرب تبادلي. جوج في 3 راه هي 3 في جوج. يمكن لينا نبدلوا لهم البلايص وما يوقع حتى شي حاجه. يعني كيفاش غنخدموا هذه؟ كما ديما نشوفوا شكون هي الا. هي اكس و بي هي 6. بي هي 6 كتساوي على بويسونس 2. شكون هي هي اكس، يعني نديرو اكس على بويسونس 2 موان هي كتبوها 6 على بويسونس 2 ايغال ونحسبوا اكس على بويسونس 2 كتبقى كيما هي موان 6 على بويسونس 2 هي 6 fois 6 اللي هي 36. Exemple B égale 3 plus 2x fois 3 moins 2x. كما كتشوفوا هنا راه بدينا هنا بالبلس وهنا درنا لو موان. شكون هي الأ؟ هي 3. وشكون هي البي؟ هي 2x كامل égale 3 à la puissance 2 اللي هي a à la puissance 2 moins b à la puissance 2 اللي هي 2x à la puissance 2 كلها à la puissance 2. داكشي علاش نديرو بين قوسين باش لا بويسونس تهبط عليهم بجوجهم. ايغال 3 à la puissance 2 اللي هي 3 fois 3 اللي هي 9 moins 2x à la puissance 2 هي 2x هي 2 à la puissance 2 fois x à la puissance 2. يعني لا بويسونس غتهبط على 2 وتهبط على الاكس، تهبط عليهم بجوجهم. 9 à la puissance 9 هي 9 moins 2 à la puissance 2 هي 4 fois x à la puissance 2. بحال هكا غادي تخدم. نشوفوا دابا c égale 7x moins 1 fois 7x plus 1 égale شكون هي الأ؟ هي 7x. وشكون هي البي؟ هي 1 égale كما ديما نفس القاعدة à la puissance 2 c'est-à-dire 7 à la x à la puissance 2 بين قوسين ضروري ناقص 1 à la puissance 2 égale 7 x à la puissance 2 هي 7 à la puissance 2 fois x à la puissance 2
moins 1 à la puissance de 1 à la puissance 2 هي 1 fois 1 هي 1 égale 7 à la puissance 2 اللي هي 49 x à la puissance 2 كتبقى كلمة هي moins 1. كنتمنى ان هذا الفيديو يكون واضح تكونوا فهمتوا مزيان لي زيدونتيتي روماركابل. وكما ديما الا كانوا عندكم دي زيكزارسيس حطوهم لي في لي كومونتير وانا غادي نخدمهم معكم. وكنتمنى انكم تكونوا فهمتوا مزيان، وإلا فهمتوا مزيان وبان لكم ان الشرح ديالي واضح تابوناو عندي وبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم باش حتى هما يفهموا وتعمل فائده ان شاء الله.